السلام عليكم. هذا اول فيديو ليا كنشاركو معكم على قناتي في اليوتيوب. اول حاجة بغيت نشارك معكم هذا الربيع هذا اللي كنشريه من السوق، كنجيبو كنغسلو كنبيتو ليلة كاملة مغسول وكنشفو، ولا غدلين كنخليه حتى كيتسقطر مزيان من الماء، ولا غدلين كنشدو كنقطعو على هاد الطريقة وكنحتفظ به في المجمد، كيبقى مزيان صراحة ما كيخسرش، كيبقى شاد الخضوريه ديالو وكيبقى طري ما كيوقع ليه حتى شي حاجة. كنجبدو كنطيب به، صراحة طريقه زوينة وكتعجبني بزاف. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the هنا day. The sun is out, won't كنزيد go نقطعو صغير away. في الهاشوار هذا، ما كنديروش الهاشوار ديال الفوق. Touch the sky, feeling على حسب bolder. باش ما يطلعش داك الماء ديالو، باش ما يزيدش يتقطع ليا بزاف. انا كنبغي غير شي شوية صراحة، كتبقى صراحة طريقه زوينة وما كتخسرش، حيت الا قطعتي ديال الهاشوار كيطلق الماء ديالو صافي ما كيبقاش متقطع ديال الماء. Break the mold, then press repeat. Get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, yeah, yeah, high, yeah, yeah. Going up, going out, going all the way. Going high, higher. Going all the way, going up, going all the way, going up, going all the way, going high. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Going up, going out, going all the way. Going high, yeah, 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 yeah. Going up, going وصافي out, زدت going عليه all the هذا، way. كنزيد في الجنب الاخر كنستعمل الاخر حتى كتسالى ليا هذاك اللي جانب، عاد كنستعمل هذا اللي جديد. Going all the way, going وصافي ما كنبقاش كل سوق نشري، كل سوق نشري مرة واحدة أو جوج مرات، ما كنزيدش نشري. شفتي راه ما كيخسرش، شوفي حتى الاخر راه باقي في نفس الخضوريه ديالو. صافي كنبقى غادا كنكمل على هذيك الطريقة، وكنزيد نكمل الكمية ديالي اللي باقا عندي ديال القزبر والمعدنوس والكرافس، حتى هو كنديرو نفس الطريقة. راه قطعته من قبل، ما عندي ما صورتوش في الفيديو، صورت لكم القزبر والمعدنوس. انا هكا هذه هي طريقتي مع الربيع في القزبر والمعدنوس. الخس حتى هو كنغسلو كنبيتو ليلة كاملة، كينشف ولا غد ليه كنقطعو حتى هو، كان زعما كنشفو كنديرو في الطويصه وكنخليه في الثلاجة، كيبقى صابر معايا الاسبوع كامل كنبقى نستعمل فيه. صافي دابا راني ساليت، غادي نغطيه وغادي ندخلو الكونجيلاتور وغادي نخليه ونبقى نستعملو كل مرة نبغيه غادي نجبدوه ونستعملوه. وبسلام عليكم، وما تنساوش ديروا لي كومونتير زوين وديروا لي لايك واشتراك باش يوصلكم الجديد ديالي. نشارك معكم اي حاجة كنستعملها في الدار واي حاجة كنديرها كنشاركها معكم. وصافي بسلام عليكم.